اهلا وسهلا مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نعمل بعضنا السابلي بعجينه ياسر حلوه. ابقوا معايا وتبعوا الفيديو للاخر باش تعرفوا كل التفاصيل نتاع السابلي. وقبل ما نبداو ما تنساوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتعملوا جيم. وهيا نبداو بعضنا الوصفه نتاعنا. المكونات تاع السابلي عندي 250 غرام زبده بحراره الغرفه، 240 غرام سكر بودر. ما ننصحكمش تجربوها بالسكر العادي، وكان تحبوا سكر عادي ترحيوه وتجموا، اما لازم يكون بودر معناتها. 240 غرام سكر بودر، 230 ملي زيت، 200 غرام نشا، مغرفه صغيره خميره حلويات، بيضتين، رشه فانيليا ورشه ملح. وباش نلم العجينه نتاعي بالدقيق الابيض بالفارينه. الوصفه لازم تجربوها كيما هي بالضبط باش تطلع لكم ناجحه، وما ننصحكمش تغيروا في الوصفه. نبداو بعضنا. اول حاجه عندي الزبده اللي هنا قلنا بحراره الغرفه، باش نحطها معها السكر البودر 240 غرام، معناتها زبده 250 سكر 240 والزيت 230 250 240 230 والنشا 200. هاكي سهله باش تحفظ. توا يلزمني نخلط. انتم راهو تنجموا تعملوها بالركاده، تنجموا تعملوها بالخلاط، اعملوا باللي يساعدكم. تنجموا تدخلوا يديكم زاده. اما انا توا باش نخلط هكا وانتم خلطوا باللي يساعدكم. المرحله هذه لازم نذوب السكر بالقدام، معناتها لازم السكر بودر يذوب مع الزبده، وكي نزيد نحطوا له العظام زاده. لكن علاش نصحتكم نقول لكم ما تجربوش بالسكر العادي، راهي ما تجيش بهيا. تنجموا تخلطوا بيديكم، راهو بالعكس احسن. باش نزيد البيض ورشه الفانيليا ونخلط بالكدا. باش نضيف الزيت، نضيف نص الكمية ونخلط. الزيت مع الزبده يخلي العجينه طريه اكثر، راهي معناتها ننصحكم تجربوا الزيت مع الزبده. اول حاجه يعطينا كميه معناتها اكبر، وثاني حاجه ابن في المطعم نتاع السابلي يطلع احلى. جربوه وقولوا لي شنو رايكم. طب باش نكمل نضيف الكميه نتاع الزيت. باش نضيف النشا، بسم الله، معها رشه الملح ونحرك. وتو كملت المكونات السائله نتاعي الكل. باش نضيف الدقيق، وباش ندخل يدي ونضيف الدقيق لحد ما تكون عندي عجينه متماسكه. بسم الله. الدقيق لهنا مع الخميره نتاع الحلويات، ولازمني ندخل يدي ونعجنها. مش نلم العجينه معناتها. هاي العجينه نتاعي تو تلمت، انظروا لها كيفاش. شوفوا كيفاش تتلم بسهوله وما تلصقش في اليد. هاي هذه هكا العجينه نتاعي ناجحه. مش خليها هكا تو على جنب ونغطيها ونحطها في الثلاجه ترتاح 3 سوايع، بين 2.5 ساعة كيكه او 3 سوايع. وتو العجينه بعد ما ارتاحت معايا وهي ارتاحت. هاي مش نقسمهم على 4، ناخذ واحده كهو ونرجع الباقي للثلاجه. جبت الطبق نتاعي، حط فيه بابري كويسون، ورق زبده،
جبت الاشكال متاعي اللي عنده معناتها القطعه نفسها متاع السبلة اللي فيها دوره يخدم بها. انا ما عنديش، باش نخدم الاشكال اللي عندي دي، باش نختار الشكل اللي نحب عليه وناخذ اي حاجه هكا مدوره صغيره باش نعمل لها دوره في النص. باش ناخذ ورقتين زبده هو اللي باش نحل عليهم العجينه. وطبعا بعد ما حليتها باش نجيب القطاع نتاعي. راهو الورق نتاع الزبده هذايا، الورق البابي كويسون هذا باش نقعدو نخدمو بيه حتى العجينه توفالنا. راهو شوف باش تتنحى بالورقه نتاع الزبده بكل سهوله. هاي نحطها نكمل نعمل واحده اخرى. ونحطها في الطبق نتاعي واحده بواحده، واحده من غير دوره واحده بدوره. على قد ما نقدروا على خاطر ياسر تتكسر العجينه. تو نكمل الكميه الكل بنفس الطريقه، وتو كملت نص الكميه. هيا نص الكميه عمل لي الطبق الكبير هذا والطبق الصغير. تو باش ندخلهم للفرن ونخليهم يطيبوا ومن بعد نكمل. هذا السبلة نتاعي توا في الفرن باش نطلعوا ساهي يزي. انا نحب اللون هذا، واللي يحب اغمق شويه يزيد يخليه اكتر. امرد بالكم يتحرق. هذوما هما مكعبات السبلة نتاعي بعد ما حضروا. انا جبت كل شيء الكعبات اللي فيهم دور وحطيتهم في طبقات هكا باش نحط عليهم سكر بودر. كل شيء الكعبات اللي فيهم دور كعوه. وطبعا بعد ما رشيناهم الكل بالسكر بودر، عندي لهنا معجون مشماش ومعجون كرز، مربى مشماش ومربى كرز. هون تو شنو باش نعمل؟ باش ناخذ كعبه من هذوما باش نحط لها شويه معجون ولا مربى هذا، ونسكر عليها. هيا نعمل واحده اخرى بالمشماش. شوفوا محلاها. نعمل واحدة أخرى. هيا شوفوا محلاها ومزيانها. شوفوا محلاها. نعملها بالمشماش هذه. هيا وهذوما 4 اشكال اللي احنا عملناهم. تو نكمل الكعبات الكل نتاع السبليه ومن بعد نوريهولكم. وهذوما كعبات السبليه نتاعنا بعد ما حطيناها في صحن التقديم. وان شاء الله الوصفه نتاع اليوم تكون عجبتكم، وانا ناكد لكم اللي باش يجرب الوصفه هذه باش تعجبه ان شاء الله. وعلى ما نلقاكم في وصفه اخرى ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتعملوا جيم، وإلى اللقاء في وصفة أخرى.